من جبت لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرحب يا الشاعر، أرحب يا أطلق واحد بالكويت، أرحب يا المحزم المليان، أحزب يا الذرية النووية، أرحب. لا دقيقة دقيقة دقيقة، ليش نحش هذا؟ من عندما تأتي الملائكة تسر الشياطين. تضحكين أنتي؟ أنتي لو سمحتي تضحكين؟ تقول أنت ملاك ما قلت شي عادي. لا أنت ليش تضحكين؟ أضحك على الكلام اللي قلته. وليش معصبة كذي؟ أنا مو معصبة عادي. قصدي كذي. طيب أنا سويت سكيب والترحيب حسبي الله عليك. ونعم فيكم ونعم فيكم وناس ابتسامتكم حلوة وشرحة. الله يسعدك، خربنا عليك، اسمح لنا عاد. وينك انت يا راس؟ ارحب يا شاعر، ارحب يا اطلق واحد بالكويت. هلا فيك يا مرحبا ونعم فيك انت. مرحبا عليك زود، هلا حبيبي، هلا والله. وين رحت انت يا مساء؟ لا موجود موجود. مغربية؟ اي والله. ونعم، منين؟ من المغرب. من مراكش. يقول يا صباح الخير يا أهل المراكش وقادير، يسعدني صباحكم وصباح المزايين، جمالكم منور كل دنانير، ودي أقعد معاكم أيام السنين. الله عليك. صح لسانك يقولون كده صح؟ أنا بعطيك قصيدة وتغنينها الحين، إذا ما تكسرين، إذا ما تكسرين المسرح بالكلمات هذه ما طلع جراح. تكسر راس وتكسر راس. لا لا اسمع اسمع. يلا أعطيني كلمات تشوف، أعطيني. اكتبيها وأنتي راح تحكمين علينا. يا ربي انت ما تعرفني في القصيدة بعدك، انا اطيح زبال من القصايد جراح شنو؟ ونعم ونعم. بس هبة ترى صديقتي دير بالك مغنية معروفة في المراكش. يقول انت جميل يا جميل الغرام، انت جميل يا جميل الغرام، انت بعيني وردة اه يا حلو الكلام. يا صعب الكلام. اسمع الكلمات، يقول انت جميل. يقول انت جميل يا جميل الغرام، انت بعيني ورده اه يا حلو الكلام، انت طبعك قريب اه يا سلام، عيشتيني بالحب والاوهام، يا بنت الباشا عيشتيني بغرام، عسى ما يجي بيني وبينك الخصام، كل ما اشوفك احس بالاحلام، انت ورده وتحسسيني بالهيام، خدودك كما ريش النعام، انت حلوه فيك السلام. قص الله قص صح لسانك. غنيها واسمعي يلا. ترى صعب الكلام، الكلام شوي صعب، يبيله تدريب. هبة غني الأغنية اللي قالها الشاعر. ترى صعب الأغنية، ما لحقت على الكلام. لا هو كان يوصفك ترى. لا كان يقول أغنية، ما كان يوصفني. لا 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 أقول خلي هبة، خلي الله لا يجيب بيني وبينك الحسام. لا هبة محترمة بين عليها الحين. ما شفتك. يلا يا ربع. شاعر تسمعنا الشاعر؟ ايه سمعت شاعر ولك الو. اسمعت يا اخي والله اسمعت، انا قريب عندك شدني هذه، اسمعت والله. انا انت عميني ولك الو. الو الشاعر. هلا فيك، اسمعت والله اسمعت. بطاطا حبك في القلب وسكاكا. بطاطا خلي سكاكا لك، اسكتي وانت بس على بالك بشعار، كلنا نعرف نشعار ولك الو. يلا يا جماعه هبه حكمك هبه. لا خلي عبد الله يحكم. تقول لي شعر دقيقتين. اوه حكم الثاني شعر دقيقه. شنو ما يصير الشعر مره واحده، غير في شعر دقيقتين. شنو شايف لي السياره؟ الحكم الاول شعر، الحكم الثاني اغنيه. تغني لي مره اغنيه، تغني لي دقيقتين. ما ايه الحكم الثالث؟ تقول قصيده في هبه. يا نيلو ايش فيك علي يا نيلو؟ والله انت ما دخلت منك احكام. الحكم الثالث تقول قصيده بهبه دقيقتين. يقول يا عذاره جنب ولا حضر بدر التمام، جتكم اللي ترفع الراس بفعل رجالها، كن يوم اقبلت علي تشبه ضبي العدام، او كما صفرت انت باري ما خيالها، يا هبه صار الزين على راسه وسام، كامله من هامنتون لين قدامها، ونعم الله بعمانك يا جيل السلام، جر وظفي من شافها، يا صلاه الله على مصطفى خير ختام، يحفظ ربي مع جميع اشرارها. تستاهلين يا هبه. صح لسانك يا الشاعر، والله شكرا، تشرفنا فيكم. شفت يا نينو تبي تسوي بيننا فتنه، صارت بيننا محبه. ايه مع الحكم ترى انت. ايه دير بالك. مشكور اخوي، مشكور جراح الهبيده. جايز انا بنزل الحين اوكي؟ ليش؟ بنزل بعد شوي بطلع معاكم، انتوا كنتوا لسه فاتحين اللون. يلا باي باي. باي باي.